ما هي أكثر 5 أشياء يمكنها امتصاص الضوء بشكل كامل؟ الأشياء السوداء، مو أنا الكنزة. الأجسام السوداء، صح. الثقب الأسود. برافو، المركز الأول. قربيلي شوي. هلا أنت قلت على بلوزتك شو قلت لون؟ أسود. إيه، هلا إجمالا الألوان الداكنة مثل الأسود، لسه الشيء مقرب، يعني هن اثنين بواحد صايرين، الأجسام السوداء والألوان الداكنة، المركز الثاني والثالث. حلو. الثقب الأسود في مواد بتتفاعل مع شيء معين. حلو، ما بعرف. بالنهار. جزيئات الضوء. لا لا، المواد اللي بتتفاعل مع الأشعة الفوق البنفسجية. هو السؤال عن جد صعب. حلو كثير. منيح اللي قلت هيك بس. ثقافة. okay. هلا ضل الأخير كمان سهل، نوع من المعدن بيمتص شيء، فإلكن هي الخامسة. ما هي أكثر 5 مخلوقات تمتلك قدرة على العيش في بيئات شديدة الحرارة؟ مشكل الصراحة، هي من الهيك للهيك. بكتيريا. اي بكتيريا الحرارة، okay، المركز الأول. وحشرات. الحشرات الصحراوية المركز الخامس. وزواحف. الزواحف الصحراوية المركز الثالث. نباتات صحراوية المركز الرابع. سيارات لا عم بمزح. اي حاجة وصحراوية كله صح. ضل وحدة سهلة كتير، صحراوية، بس هي للمتابعين.